الله أكبر. 25/4/2013 تحرير حاجز مدرسة ناصح علواني. الله أكبر. الجيش الحر بكتائبه يحررون هذا الحاجز. الله أكبر والعزة لله. هذا أحد متاريسهم المحروقة من قبل أبطال كتائب الجيش الحر. الله أكبر. الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. هي مش شرفة يا شباب، هي مش يا شباب، الشرطة عم تضرب. ما بدي يطلع بالكاميرا يا شباب، يبعد هيك، ما بدي ابعد الكاميرا. الله أكبر. شو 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 هي ضربة؟ ما بعرف خيو، بلا بلا. لا لا فوت فوت. اوه مشي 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 مشي. ليك.